تخيل معايا دخلتي لبيتك، طفيتي الضو وتحطيتي فوق فراشك. فجأة كيجيك واحد الحماس غريب. غدا غادي نوض مع الستة، غنتبدل، غنحيد السكر، غنبدا المشروع اللي ديما كنحلم بيه. كتحس بلي راك وليتي انسان جديد، ولكن غير كتطلع الشمس داك الحماس كيتبخر بحال الملح في الماء، وكيرجع كلشي كيف كان. واش عمرك سولتي راسك علاش التغيير صعيب لهاد الدرجة؟ واش المشكل فيك؟ واش انت ضعيف الشخصية؟ الجواب هو لا. المشكل ماشي فيك، المشكل في السيستيم اللي خدام به عقلك. اليوم غنفهموا علاش عقلك كيشوف التغيير عدو، وكيفاش تقدر تسيطر عليه وترجع راحة البال لحياتك. العقل البشري مبرمج من آلاف السنين على هدف واحد: البقاء. الإنسان كان كيعيش وسط الغابة، أي حاجة جديدة كتعني خطر. داكشي علاش العقل ربط المعروف بالأمان والمجهول بالموت. فاش كتقرر تبدل شي حاجة في الروتين ديالك، عقلك كيشعل الإنذار، وخا يكون داك الروتين خايب، بحال الصهير، الماكلة الزنقة أو الخمول. عقلك كيقول ليك اللهم هادشي اللي عارفينه ولا شي حاجة اللي غتضرب ليها الحسابات. هنا كنهضروا على منطقة الراحة. هي ماشي بلاصة زوينة، هي غير بلاصة مولفينها. عقلك كيبغي يوفر الطاقة والتغيير، كياكل بزاف ديال الطاقة النفسية. دابا اجي نشوفو عقلك كيفاش كيسيطر عليك ملي كتقرر تبدا. عقلك كيبدا يخرج ليك الاعذار الذكيه. ما كيقولش ليك ما دير والو، ولكن كيقول ليك مازال ما واجدش، خاصني قرايه اكتر، خاصني ماتريال حسن. هذا كيتسمى الاستعداد اللامتناهي حتى لنهار الاثنين. ديما كاين داك النهار الاثنين الوهمي اللي غيتغير فيه كلشي، المثاليه او العدم. الا ما درتيش ساعه الرياضه، ما ديرش 5 دقائق كاع. هادشي كامل كيديرو عقلك باش يرجعك لبلاصتك. هذه هي الحرب النفسيه اللي كنعيشوها كل نهار. دابا وصلنا للمفيد، كيفاش نتغلبوا على هاد البرمجه. قاعده الواحد في المية، كايزن. ما تقولش لعقلك غادي نغير حياتي 180 درجه، غادي تخلع ويحبسك. قول ليه غنزيد غير 1%. بغيتي تقرا، قرا صفحه وحده. بغيتي تبدا قناه، سجل غير دقيقه بالتليفون. العقل ما يقدرش يقاوم التغيير الصغير، حيت ما كيشوفش الخطر. قاعدة ال5 ثواني، غير تجيك الفكرة دير شي حاجة مفيدة، حسب 1 2 3 ونوض تحرك قبل ما يزرب عقلك يصاوب أعذار. غتكون انت بديتي الفعل. بدل الهوية ماشي الهدف. عوض ما تقول بغيت نقطع السكر، قول أنا إنسان مهتم بصحته. ملي كتولي تشوف راسك بصورة جديدة، عقلك كيولي يدير مجهود باش يحافظ على هاد الصورة الجديدة عوض ما يحاربها. التغيير ماشي سباق، هو رحلة. المرة الجاية ملي تحس براسك عكزان ولا خايف تبدا، عرف بلي هداك عقلك غير كيحاول يحميك بطريقته القديمة. شكر عقلك وقول ليه شكرا، ولكن انا اللي شاد الامر دابا. التحدي ديالنا هو نخرجوا من الخوف لراحة البال. خلي لي تعليق، شنو هي اكبر حاجة كتحس بها حبساك من التغيير؟ واش الخوف من الفشل ولا الاعذار؟ غنقرا كاع التعاليق ديالكم ونحاول نجاوب عليها. إلا عجبك هذا المحتوى اشترك في القناة وبارطاجيه مع شي حد محتاج يسمع هذه الهضرة. كان معكم إيكي جاي من قناة راحة البال. تهلاو.